السودا دي يا ستي ده يا دوبك بيكفي. عايز المصروف 100 جنيه 100 جنيه و100 جنيه ثواني يا ابني ماشي يعني 1700. ماشي. ده مصروف انا بس يا والعيال. ستي انا راجل بضحي، يعني انت كده عايز 1700 صح؟ تمام. ادي بدل ال 1000 ونص ادي 2000 وادي العيال 2000 جنيه مش 100 جنيه. يلا يا ست عيشي، يلا عيشي يا ست، يلا بستي. اعمل ايه؟ 4000 جنيه 4 جنيه خليتهم 4000 جنيه. 4000 جنيه انت قلت عايزه 1000 ونص اعطيك 2000. العيال عايزين 100 اعطيتهم كل واحد اسمه ايه 1000. ده يا ابني؟ اسمه ايه ده؟ جنيه. بيقول لك 100 العيل جنيه. بيقول لي جنيه. جنيه؟ ده بكام؟ ده بكام؟ لا جنيه بيقول لك بجنيه. بجنيه صح؟ لا ده مش جنيه، انا بديك 4000 سمير جنيه. احنا مش كل شهر سمير احنا مش كل شهر نتخانق بسبب المصروف. لا، كل ما- واحدة تاخد مصروف من جوزها. يا ربنا ما يجيب خناق بس صح يا كريستيانو؟ طب ما انا ما قصرتش مش احنا أهو. المفروض بابا يدينا المصروف؟ الفلوس بيقول. طب ماشي ما انا ما قصرتش بابا أهو. بيدينا فلوس؟ قول له هات الفلوس. مش انا اعطيتك فلوس اهو. انت قلت لي عايز 1000 ونص اعطيتك 4000 جنيه. يا سمير انت طلع لي الهزار. هزار ايه؟ هتديني فلوس ولا تطلعني؟ اهو اهو جه اهو. اطلعك ليه؟ عشان المصروف اه انت كده مش مكفي بيتك. انا عايزه 1000 ونص. مش مكفي بيتي 1000 ونص. ايه ده انت بلالوس انت هترجح لي؟ مفيش نوس مفيش نوس ليه مفيش فلوس ليه؟ مفيش فلوس يا حبيبتي مفيش فلوس حلاوة. مفيش فلوس دمك سم. معيش فلوس من طب الاخر. يا سمير بعد اذنك انا عايزه 1000 ونص. مشي نفسك بال 4000 جنيه دول لحد ما ربك يفرجها. ان الواحد يفتكر عشان دي وليا مش هتصبر. تعمل ايه؟ حبيبة قلبي بص الحركة دي. سمير يا سمير بقول لك ايه؟ انت سامعاني؟ خدي الهدية دي. لازم الواحد يضربها عشان تمشي. تمشيش كده. ضيعت الفلوس؟ طب روح لأمك. روح لأمك. روح لأمك. روح لأمك. روح لأمك. البس دي.